كنت نبخشش في شي بارتيات ونلقى واحد جوج وراق ديال المصاريف ديال العرس ديالي اللي كان في 2013، بشحال تقامت عليا كل حاجة فيه. غادي نوريكم بشحال كانت تدير اللحم في 2013. 70 كيلو ديال اللحم 4200 درهم، بمعنى 60 درهم للكيلو. الفواكه طاحوا لنا ب 1400 درهم، والمناضه ب 980 درهم، الحليب والتمر 180 درهم، القاعة والسربايه طاحوا ب 4500 درهم، الساعة زيد لها السربايات اخرين تيو السعديه طاحوا ب 800 درهم، المصور ب 1500، و15 لتر ديال الزيت ب 225 درهم، البصله بيضاء ب 20 درهم، والزيتون والبرقوق والحامض 134 درهم، الفاخر 42. المهم هادشي هكا في الاخر غادي تلقى بان القضية طاحت ب 26000 درهم و 691، ما يقارب 3 المليون العرس. جميل.